هاد البنت عندها 3 سنين، مشات مع ماماها الحديقة ديال الحيوانات في اوزباكستان باش تنزه وتشوف الحيوانات. الرحلة كاملة وهي فرحانة وشاده في يد ماماها ومستمتعه بالجو والحيوانات اللي دايرين بها، حتى جا الوقت اللي وقفوا قدام السياج ديال الدب، الوقت اللي البنت كتستمتع بالمنظر، وعلى غفلة الام هزت البنت ولحتها داخل السياج، خلاتها منها للدب. البنت بدات كتغوت وعقلها غيخرج من كثرة الالم ديال الطيحه، حيت جات على واحد الصخر وزاد كمل عليها الخوف من الدب اللي بدا كيقرب ليها. الدب قصد البنت قدام الناس والغوات ديالهم وهما كيشوفوا داك المنظر. اما الام ما صدر منها حتى ردة فعل، كتفرج وكتسين الدب يهجم على البنت وياكلها. قرب لها الدب وبدا كيشمها، ووقع اللي ما كانش في الحسبان، كيوقع غير في الافلام والخيال. الدب بدا كيشم ديك البنت وشاف فيها وكان حنين فيها على امها، خلاها ورجع لبلاصتو وجلس بحال اللي كيقول لهم دخلوا عتقوا.